مرحبا، خلينا نكمل. طيب بدنا نحاول انه نتوسع شوي. خلينا ناخذ ال treaty مع هذا ونقول له بتعرف شو، مصاري و influence. خلينا نحاول نسحبه لعنا قد ما فينا بسرعة. نخلي هاي المدينة تبعنا. يعني هذا الحيوان الاخضر بدنا نشوف شلون بدنا ننسبه. لازم نتوسع. اظن هذا كمان لازم نعمل معه شيء، بس شوي شوي. طيب هاد حياخذ 6 بالدور، بعدين بس يصير 20 معناتها حنقدر نعمل هاي، بس يصير اللي بعدها حنعمل بعدها. طيب حلو تمام. هلا new civic. okay army wages ايه paid. حلو. لمين بدنا نعطي ال bribes؟ اول شيء مين عنده ال points الفظيعة؟ عندنا هاد، bribe him، نعطيه قد ما فينا فلوس. شو بنعطيه هاد؟ Decrease the number of bribe actions performed. عندنا bribe actions، عندنا 55 15 bribe action، راح نعطيه 5. لا leverage cost 150. okay فهمت. Exchange 150 leverages. هو حيقلب عليه وياخذ وينها هي؟ بس هيك 5 بكفي. طيب fine، انا موافق. حلو، هذا انعكس وصار يصوت معي. حنعطي bribe كمان لهاد. لا هذا هو. لا هون تعال. ايه انت صوت معي اذا سمحت، ولا انت already مصوت معي صح؟ ممكن يزيد اصواته. طب اذا انا صوتت حيطلع الرقم اعلى. Yes ننت. نشوف هلا اذا زبط يكون ابداع. يلا يلا يلا، 3300 مدري قد ايه، 3325. بأيام 2 points بكون بصير الثالث. No problem. ايوه هذا من ال influence. طيب هات لنشوف هذا شو وضعه. اذا رحنا هيك، ليش؟ من وين جابهم؟ شو هاد؟ مين اللي عكس؟ الاخضر ما صوت. طيب new civic، هات لك. Traders can make more money و farmers make more food. هاد National control of vital products and resources, paradoxically, could provide. Yes, it is. I send you a gift. شو رأيك أعطيك هدول الجيشين؟ مع المشكلة إنه خلص الدور. هلا بنشوف. قلبوا عليه يا زلمة. صرت الثالث، منيح الحمد لله. بدنا كمان fame. Okay okay please قلي انه لسه في امل. وين صوت الاخضر؟ ما صوت. Has ruled in favor. You must pick a course. I accept demands. Cannot be another empire's no grievance to claim. Okay. ما بصير شيء خلص. طيب fine and نفد مني. حاولت. حلوة هي، أنا هلأ فهمت هي الصفحة بتورجيك الناس الثانية وين، وإذا كان في ناس أكثر على جهة معينة بتصير تعطيك بوانص. Okay إنه يعني في اتحاد عالمي على الموضوع. International sway for the next voting session. الاخضر الفاتح اكثر واحد عنده هاد. okay طيب fine، next. ما تقول يا هشام ما حاولنا. هلا بدنا نحاول نجيب 400 point لناخذهم من الاحمر. ممكن نبني Topkapi Palace بفيد. okay حنجيب food، نحاول نكبر المكان. هذا قاعد عم يتمشى عندي، كبر له. okay انت شو صاير هون؟ لازم يكون 15%. لحظة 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 لحظة. 203 patronage from everyone. ففي ناس عم ينافسوني عليها. هلا فهمت، لازم يكون 15% من ال rate. فهلا صار فيني اخذها. okay هلا فهمت. Trading charter، science collaboration. ايه يلا science collaboration يا عمي. خلينا نحاول ناخذ بالنص 30% ويكون عندنا 50. هلا فهمت. طيب هاي شو؟ saltpeter، mother of gunpowder. هذا بيعطينا الساموراي. يلا اعطينا الساموراي. خلينا نطلع ساموراي ونستلمون. هلا يكون عندنا جيش ندافع عن حالنا اذا صار مشاكل. 30% عم يطلع. New doctrine effect، acknowledge. طيب هات لنشوف. No effect هون، هون مدري قد ايه، plus 3 science. كلياته دين، ما حدا حاول يعمل شيء تاني. okay انت 1560 لحتى نلم influence. Influence from patronage minus 32. هذا عم نسحبهم هون لانه praise of the mark. بتحط marker. طيب ما بدنا نحط marker، ناخذ هاي. اها yep، نقوي البطيخ. والله كتير حلو طريقة الرسم فيها وطريقة شلون بتصير organic هيك، بتحسها انه يعني مزبوطة. 3419. بدنا المدن، بدنا المدن. ما هو راح علينا. طب تعالوا نعمل معه embassy. Aggressive diplomacy may force foreign officials to reveal the location of any undercover assets in our territories. Okay, plus 8. Learn war support. Okay بنزل war support. طيب خلينا نعمل شيء ثاني هون. Diplomatic cooperation. Grants 50 all of intel مدري مين. Scientific correspondence, arms deal, monumental contractors. هذا اللي بيخلينا نساعد بعض. لا خلينا نعمل diplomatic cooperation. Share a portion of their leverage from intel that each collects. Grants you 50% of all leverage. Yes. Oh. Refused. Crisis. لا. Greetings. My door is always open to talk. طيب بام بام بام. لا حكينا هون ما في شيء. خلينا نكمل. بدنا نحاول نشيل هاي المدينة، حنشوف شلون. بدنا 50%. احنا شوي شوي عم ندفع عم ناخذ. هلا هن مبسوطين انه هن معنا، يعني بيشبهونا. ما بيشبهونا منوب، بس عم ياخذوا فلوس كثير. Okay. اعمل grievance. على الاقل ديننا منتشر مزبوط، حتى عندهم رايح. الوحيدين اللي ما اخذ منهم هدول، بس حتى هدول ممكن انه converting to atheism. يا سلام. ايوه الحاد هذا اللي كان nice. هون خلصنا. Attitude changed. الأصفر صار صديق. He made an agreement proposal. I will try to keep this Scientific yeah, sure. There is موافق. much to admire here. Accepted. Their war support 80. عنده demands علي هو ليش؟ لا. طيب هذا Perhaps we have some common ground. We have kinship. كمشي. طيب أظن طلع شوية emissaries يشتغلوا. 15 هون، خلينا ناخذ هون شوي. اثنين. هون عندنا محل كتير لناس تعمل أكل. Yeah. واحد كمان. كتير منيح. ناخذ اثنين هون. Yes. طيب. شو عندنا هون؟ The Defiant Canvas with cultural venues flourishing مدري مين. هل نسمح saggy flesh giant snacking on a platter of نسمح بهي الشغلات ولا لا؟ Blanket ban on political artwork. اللي هي الفنون تبعت ال politics ممنوع. اللي هي مسرحيات، رسمات، لها علاقة بالسياسة. طيب ممكن نشتري منه ال papyrus. هلا احتمال انه انا اقدر اعمل شيء هون، trade، اشتري من هذا. Diplomatic relations resource owner does not allow trade. طيب نعمل treaty، let's agree انه نعمل trade. حلو ممتاز. بعدين نجي هون نعمل buy، حندفع هون ايه die buy. فينا نعمله خط على الارض او على البحر، واحد يا هيك يا هيك، بس هو هذا ارخص، دائما البحر ارخص. وهيك على الاقل بنقفل نحن وياه انه عنا صار فلوس. اوه ال orange، شوفوا ال orange شو عمل، قلب هون وقلب. والله راح اشتغل على عن ارض جديدة هون. Okay cool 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 ممتاز. طيب نحن ممكن نعمل شيء مشابه. المشكلة هذا الاخضر الحيوان، تعرف تعال، ما بعرف اذا بيقدر يصل، حيموتوا بالمي. اذهب الى الجحيم. طيب civics per number، sure انا موافق. نعمل osmosis مع الناس اللي حوالينا مشان نصير نفس الشيء. طيب culture conversion ended. الصافي has been added to sphere of influence. سحبها لعنده يعني؟ هات لنشوف. اها طيب شعبالي اقصفه. مش ما عندي شيء ضده يعني، ضاعت هذيك بالمحكمة الدولية. بده بابلون، أنا I support you. Centralized power research. طيب allow claim. Attach merge territories with money. I refuse. ما بهم، ما بدي اياها. عندي influence كتير. طيب gunpowder warfare. هذا حيعطينا scientific correspondence مع هذا. okay هيك بنستفيد من علاقتنا مع الصفر. طب هلا هاد الحقير والله شوفوا انتوا عاطينه وش زيادة. ها I offer greetings from one. هذا الحيوان وهذا الحيوان وهذا الأحمر ال orange عمل شغل صح. I respect. طيب نحن والأخضر شغالين. Osmosis event. طيب تعال أقول لك، هذا بيقول لك unlock. حلو. Dye silk كمان ما بنحتاجه هذا كله، نشيل هدول كلهم. Trade route blocked, foreign war declared. ال orange البنفسجي والاصفر. حلو. بقى انت humanitarian aid. Yes، اذا صار في هذا واحد اذا صار في جوع بعاصمه بيروح من العاصمه للثاني. Okay next. ممكن لحق ترى، ممكن صعب بس ممكن. ممكن نلم هذا الشيء. طيب نحن هون شو وضعنا؟ 23%. Treaties مشكلة. طيب fine. ايوه هلا هون May we enjoy a constructive relationship. يلا stability زي الزفت. ادفع فلوس. شالوا هديك. Enter the final era. Once هذا خلص، هذا قرب يخلص ال game. طيب plus 3 influence territories following your street religion. Fine. نحاول انه نعمل شغله. نحن ب alliance هلا، at peace with my enemy. اهلا. Perhaps we have some common ground. انا حقول انه انت عم تعمل مشاكل. Arms deal. Sign. حيعطينا units heavy cavalry. Okay next end. هذا اخر واحد، الاخضر صار باخر دور، فممكن هو يفوز. اذا the leader who has left the biggest mark in claim victory، اكثر نجمات حياخذ، حيفوز. طيب هو المشكلة انه ال orange غير ل pleasant. ناخذ ال science لانه عندنا osmosis، عندنا اقتراب بالثقافات بين هدول الدول اللي هون، فاعطاني bonus research. Okay next. يا المرة الجاية بنلعب أحسن من هيك. هالمرة خسرنا، بس على الأقل عرفنا كيف اللعبة بتنلعب، صح؟ ما فزنا وما شفنا لعبة فظيعة، بس again الفكرة هي إنه تتعلموا كيف تلعب ال game، وفي شغلات جديدة أنا ما بعرفها فتعلمناها سوا. فيعني هات هات science. أيوه حلو. هذا بال era 4. المشكلة انه كمان شوي حيلحقني الاصفر. Open border مع ال orange. لساتهم هدول عم يتخانقوا؟ From one leader. اظن تصالحوا. طيب chartered companies، خلينا نطلع شوية فلوس. احتمال المرة الجاية حسب الترتيب الاشياء ممكن اعمل لعبة trade مثلا. انا هون حاولت اعمل لعبة ال culture بس ما زبطت. اخذت شوية بوانس حلوة من الاشياء اللي هون، بس ال atheism هدول تعبونا. الخضر، الخضر عملوا شغل مزبوط. اها هاد وهاد خلصوا حرب وسرقوا كثير من أراضيي يعني مع الوقت للأسف، بسبب كان فيني اقول لهم لا، بس المشكلة هذا حيخليني مشكلة مع المجتمع الدولي. بجوز كان لازم اقول لا، احتمال انه هذا فعلا اللي كان لازم اعمله، بس it's fine. 2000 في عنا جواسيس. 3. Okay next. كله عم يحاول يظبط هذا. كان بدنا سفن المرة الجاية ممكن. ما هي كمان الارض تبعنا ما فيها هالشغلات الفظيعة يعني، ما بس ما بصير، ما بصير، لازم كان لازم اتصرف. 5 commons quarters. This should be a city as stable as bedrock. ارفع ال stability، نعمل هذا الشيء. هذا الشيء حيكون هون. لا مو هون، هون ممكن. فكرة وين ننزله للجامع؟ ننزله هون مثلا او هون او هون، وين نحطه؟ هون المشكلة المدينة صارت، تعرف؟ هاي protesting. الناس زعلانة انه عم امنعهم من تحقيق احلامهم. ها ها. Stabilities. بتعرفوا احسن لعبه لعبتها كانت لما بلشت بال Egyptians، لانه بتبني من بكير وبتصير قوي بعدين. يا هاي منيحه. Of neighbors and nuances. Nuisances. Celebrate هون. Yes، اعطيني stability. Status cancelled. هذا خلصنا defiant هون. رجعنا الوضع لمجاريه. اول شيء اعمل لي هدول بعدين بنتفاهم على الباقي. روح auto explore يا عمي لو سمحت، وانت خليك هون guarding. Okay ممتاز. Diplomatic cooperation. انا بقول yes. انا هذا بنعمل معه agreement وهذا معه agreement. لسه بعيد. طيب Osmosis event allowed claim merge. I fine, I'm okay with it. نسحب هون شو ناخذ؟ هاي طيب انت يا استاذ حتروح auto explore، انت حتروح auto explore. روحوا لموا لي شويه leverage مشان نعمل فيه قصص. يا خساره. على تكه كان اخذت كل الاراضي هدول اللي كان بدي اياهم، كان فرقة ال game 100%. بس يلا ما مشكلة. جواسيس. جواسيس. Competitive spirit era star next era star in 19. هذا لحالة بتاخذها انت anyway. Okay. Chartered companies researched the creation of charters. ايوه هذا صار عندنا هدول. Supply line. لم لم ليك كله atheism. لا للهراء. طيب next. Next next next. وهذا شكله طلع من ايدي كمان. I am listening. I offer greetings from one. انا موافق. A good proposal. We welcome this opportunity. Oh, what is this? Greetings, Sovereign. It's simple, friend. Relinquish those lands. هي شو هي؟ اخذنا هي المدينة. طيب تعال اقول لك، اذا عملنا هي هيك وعملنا هي هيك وبعدين عملنا هيك، هاي صارت مدينة جديدة اسمها ايدو، على اسم ايدو Japan. حلو، اخذناها منهم. طيب نعمل هاد ونبني الشي تبعنا. حلو حلو، مو غلط ابدا. وهي جزيرة معها كمان. سان لورينزو فشلت يا اولاد. طيب هاي clean up. Okay نعمل clean up، بعدين نبلش نعمل هدول. هاي هون وهي هون. نقول له next. Poison apples. Outlaw poison apples. Outlaw the it might be but the wealthy of San Lorenzo will be free to focus on their capitalist needs. Dismiss research. خلينا نعمل research. Yeah. Thieves of the Seas. نعمل له recruit new army reinforcements sector San Lorenzo overproducing. Yes. Osmosis event research. ممتاز. Next. كمان نجمة يا جماعة، كم واحدة بس، واحدة please. صرنا 5 والله عيب. ما أزل هراء. هنرجع 4 هلا. لا We can claim a new wonder. Palace of Varsili. It is a testament to stamina Claim it. and survivability. طيب هون نحن بدنا نعمل هاد وهاد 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 وال science. Yes. بعدين نبلش نعمل هدول الاشياء. Retreat يا عمي retreat. وين صرنا؟ لساتني الخامس على 20 point و200 point، كل هالعلاك المصدي هذا. طيب fine. شو رأيك نعمل non-aggression pact وما نقتل بعض بعد البلاوي اللي عملت لي اياها؟ اخذ هاي، اخضر وصل لهون. طيب هلا صار صيني. All those of honest Movable typeface، university و printing house. اظني حتى بتعرفوا شو سويت المشكلة؟ اظني ما تخصصت بشيء معين، فاللي صار انه فرطعت القصة عندي، ما عاد قدرت اركز بشيء معين. لا في عندي science مثل العالم ولا production مثل العالم، تغيرت، بدلت كثير. فهذا الشيء اللي حغيره المرة الجاية. It's okay، مو شرط ال balance يكون شيء كويس، بس مرات كمان بيكون شيء كويس حسب. بس هالمرة ما زبطت. هو كمان اكلنا هوا بهدول 5. سان لورينزو فينا نغير اسمها. فرازي city. طيب next كان فينا ناخذ boost. New grievance. ايه هون demand. Greetings, sovereign. I loathe I swear. Demand. Your borders need redrawing. And Demand. I will make recompense. Demand. Give me your gold now. هذا كله الي. طيب نبني هون شيء. عم يقول لك knowledge authorities plus 1 science, sure. Diplomatic cooperation, sign. Next. Explore. Yeah. نكمل لنشوف شو حيصير معنا. للأسف الوضع سيء. هون عنا grievance. I must concede. You attacked me. ادفع فلوس. Give me Retreat. حاجة تهاجم. تعا. I call for an international vote. بدي حدا يجيب لي حقي. Okay. New agreements available. هاي. Terribly sorry to bother you. Watery Grave. Great coastal busy Abarazi City. Coastal City. Mobilize. Contract أو protect. Contract. Reaching the end of an ideology axis. نجيب شوية points. وهذا قتله. عم يقتل، عم تعال أقول لك. Open this. Support Big برازي. Fine، replace. هذا كمان قتله، قتله. عم تقتل لي عالم يا. Friend, you are a sight for sore eyes. طيب ناخذ شيء يعطينا شيء، يعطينا شيء منيح. Italians، ممكن Persians. ناخذ ال construction. يلا confirm. Scientific correspondence، yes. الساعة 6. Bountiful on two cities. ناخذ مصاري، ناخذ food. شو اخبار التصويت يا جماعة؟ صوتوا كمان. The Grand Bridge between the great Safavid Empire and modern Iran. A difficult job in a challenging place. Unsanctioned war. عمل علي حرب هيك بس يعني باب الطاقة. Okay تعال شرف. مشان ما يدفع، مشان ما يدفع الفلوس اللي عليه. Okay ماشي يا عمي، نحنا حنعمل اللي علينا هلا. War resolution, attack my envoy. هلا انا والاصفر حنحاربه سوا، فلذلك سوف نطلع الجنود هكذا ونأخذهم هنا، وهذا معه هنا. The written word was pre. لا هيك هيك هيك. طيب استاذ اذا سمحت اعمل لي جنود حلوين، 1 2 3 4 5 6 7، وركز بالصناعة خلص. انا تعبت. Show details. طيب You know how it is. Too much artistic freedom. Religious rights. هاي. Sharing, forming a community. Might I recommend throwing in a few feasts as well? It all sounds well and good until they start worshipping delivery services and bank accounts. Worshipping delivery services. هذا Taoism. Okay. اطلع عليهم. بدي هي، بدي العاصمة. I don't care how you do it, you do it. لأنه خلص يعني طلع من خشمي. يلا تعا هيك وانت معه. Assault. متنا. عملتها auto resolve. كان لازمنا شوية. هو قديش معك من عنده؟ ما كتير يعني الهراء. طيب press freedom show. لا يوجد press freedom. في واحد كمان. Minus money, plus money for me. عم نخسر فلوس. Yes, replace, fine. Accept. نعمل trade. تعرفوا اظن انه خلص، انا حاستسلم. فازوا علينا، ما في داعي نكمل يعني، بس حنتبهدل، هذا اللي حيصير. فشكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like، subscribe و share. حنجرب نلعب هاي اللعبة مرة ثانية ونعمل شيء احسن من هيك. سلام.